سلام البنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جينا نهار جديد، الفيديو جديد. غادي نشارك معكم المسمن، العجينة ديال المسمن. عندي هنايا 500 غرام ديال الطحين، وعندي هنايا 4 المعلقات ديال الحليب بودره، وعندي هنا الملحة على حسب الذوق، المعلقة الصغيره، وغادي نزيدو واحد معلقه كبيرة ديال الخل الابيض. الخل كيعطي واحد الهشاشه. نزيد المعلقة كبيرة ديال السكر الخشن ولا السكر السنيده، وغادي نبداو نعجنو بالماء دافي كما كتشوفوا. بسم الله. هذا مسمن معمر ديال الشهر رمضان ان شاء الله، ديال واحد الحشوه جديدة وسهله. وبقى نديرو الماء شوية بشوية بالتدريج. ها هي العجينة ديالنا ملي جمعتها مزيان كتجي بحال هكذا. ندهنو شوية ديال الزيت، يدينا شوية ديال الزيت، نديروها في بلاستيك الغذائي واحد ساعة تقريبا، ساعة باش تدلك راسها مزيان. دابا غادي ندوز نصايبو الحشوه. عندي هنا واحد جوج بصلات غادي نقطعهم بحال هذا الشكل. غادي ندير الزيت، وغندير الكفتة، 500 غرام ديال الكفتة، ولا داكشي اللي عندكم، كفته الدجاج، كفته ديال اللحم. ودابا غادي نديرو التوابل ديالنا. ندير معلقه ديال التحميره، نقرقو من البلدي، وندير الجزر، وندير الملحة. الملحة حتى هي على حساب الذوق، ما غنكثروهاش بزاف حقاش العجينة حتى هي فيها الملحة. ندير واحد نص معلقه ديال الهريسه كتعطيها البنه. نخلي كلشي يتشحر. نزيد واحد نص معلقه ديال الموطار تجي زوينة. عندي هنايا الشعرية الصينية غادي تغلى واحد شوية وصافي و نحيدوها. ها الشعرية الصينية ديال اللي سلقت شوية ديال الماء، نديرها مع الحشوه ديال الكفتة، نخلط كلشي بحال هكا. السمن ديال البنات بغيتو في المكة تبارك الله كيجي مدلوك مزيان تبارك الله كيفاش كيداير. صافي غادي نهزهم دابا، غنشكلهم بشكل ديال الكرات كما شفتوا بحال هذا الشكل بحال هكا. ملي شكلتهم مزيان غنعاود نغطيهم بالميكا بالبلاستيك الغذائي واحد 10 دقائق فيما بردت ليا الحشوه ديالي. ندهنو يدينا شوية ديال الزبدة ونسرحوا المسمن ديالنا بحال هكا. هاد الفطائر كيجيو واعرين، كيجيو ولداد وكيجيو هشاش ومقرملين. ما خليتهاش مزيان تطلق، ضربت عليها. اما نتوما سميتو تقدروا تعجنوها من الصباح شي 4 د السوايع كيكون ولا 5 د السوايع، كتجيكم طالقه ما كتبعكمش ولا كتدلكوها. دابا انا كندلك وهي تابعاني حقاش ما طلقاش مزيان، حقاش ضربانه شوية ما خليتهاش تطلق مزيان. عاوتاني ندير الحشوه ديالي بحال هكذا ونتني بحال هكا ونقطعوها بحال هكا بهذا كما شفتوا. نقطعوا الجناب ديالها حتى هما. ها الفطاير ديال وجدة البنات، تيجيو مسويين وطيبين وهشاش ومقرملين. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم. الى عجبكم ما تنساوش التعليقات ديالكم الزوينين باش تدعمونا، وديروا لي like للفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.